في الوحدة الثالثة يونيتي 3. أعزائي طلبة وطالبات سيزيام بريمير الصف السادس الابتدائي. طبعا ده الاندكس بتاعنا احنا متعودين عليه. هنبدأ على طول على بركة الله. التكست بتاعتنا يونيتي 3 ومارشي، ده عنوان الدرس مهم جدا، يعني في السوق. الدرس بيتكلم عن السوق. écoute لي comprend. عندنا تكست سو فورم دو ديالوج زي العادة. عندي لو فوندور بيتكلم اللي هو البياع، بيقول كاسكو فو فولي مدام، كاسكو فو فولي مدام، ماذا تريدين يا سيدتي مثلا. مين هيرد على الفوندور؟ اكيد الكليون او الكليونت، بس هنا قال مدام يبقى كليونت. يبقى الكليونت هتقول له ايه؟ جو فودري دو فروماج بلون، جو فودري دو فروماج بلون، يعني عايزه جبنه بيضاء. طيب الفوندور قال لها كومبيان دو كيلو فولي فو، يعني كم كيلو حضرتك عايزه كم كيلو؟ راحت الكليونت قالت له جو فودري دو كيلو سيل فو بلي، عايزه 2 كيلو من فضلك. سيل فو بلي دي كلها يعني من فضلك. سي كومبيان بكام؟ راح الفوندور قال لها 2 كيلو ساكوت 20 ليفر ايجيبسيان، يعني 20 جنيه مصري. طيب الكليونت قالت له دونك اذا جو فودري 2 كيلو اي دومي، يعني عايزه 2 كيلو ونص. طلع لقيت البضاعه رخيصه، قلت طب خلاص خليهم 2 كيلو ونص بدل 2 كيلو. راح الفندق قال لها افيك بليزير مدام، افيك بليزير مدام، يعني بكل سرور يا سيدتي. راحت الكليونت قالت له ميرسي بوكو، يعني شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. اوكي. راح الفندق قال لها جو سوي ا فوتر سيرفيس، يعني انا في خدمتك، انا في خدمتك. حوار شيق طبعا وسهل جدا، معلومات فيه واضحه. نشوف كده observe écoute et répète. طبعا نشوف الكلمات بقى بتاعت الدرس. اول حاجه لو شاريو، لو شاريو اللي هي العربيه اللي بنشتري بيها، اللي بنخش السوبر مارشي وناخدها معانا ونحط فيها ايه كل اللي اشتريناه. دي اول عربيه اللي بناخدها في المطار، بنحط عليها الشنط وندخل بيها، برضه اسمها لو شاريو. اوكي. طيب لو بوشي، لو بوشي، لو بوشي، بوشي اللي هو الجزار، زي ده كده او ده. طيب لا فيوند اللي هي اللحمه كده مثلا. لو بواسونيي، كلمة بواسونيي يعني بتاع السمك، السماك. لغاية هنا بواسون يعني سمك، بواسونيي يعني السماك. لو فولايي اللي هو بائع الطيور الداجنة، اللي هو الفرارجي، بيقولوا عليه الفرارجي، اللي هو بيبيع فراخ وبط ووز وحاجات زي كده. ماشي. لو فولايي، لو فولايي. بعد كده لا بالانس، لا بالانس اللي هو الميزان. دي انواع مختلفة من الموازين. طبعا اشهرهم دلوقتي اللي هو الميزان الديجيتال. طيب بعد كده لو فروماجي، لو فروماجي اللي هو بتاع الجبنة زي كده. لو هنا شلنا الاغ يبقى لو فروماج اللي هو الجبنه بس، حطينا الاغ يبقى بتاع الجبنه، بائع الجبنه، يعني هم عندهم محلات بتبيع جبنه بس. طيب للتلاج اللي هو الرف، او اللي هو بنستخدمه في بنحط عليه الحاجات زي كده، او ده رف فاضي مثلا. لتلاج. بعد كده لا كاس، لا كاس، لا كاس اللي هي الخزنه او الخزينه. لو بان اللي هو العيش الخبز، لو بان. لا فيترين اللي هي الباترينا، اللي هي كده لوح ازاز كده بيبقى على المحل من بره عشان تشوف البضاعه من غير ما تخش. لا فيترين. لو سافون اللي هو الصابونه، لو سافون. لو بانيي اللي هي السله، اي سله بنسميها بانيي. بعد كده لو ساشي اللي هو كيس، لو ساشي، لو ساشي زي ده اللي بتحط بيه الخضار والفاكهه والحاجات اللي زي دي. طيب بعد كده لارجون اللي هي الفلوس، زي كده دي فلوس مصري لارجون، ودي فلوس اوروبي اللي هي اليورو، لارجون. تاني حاجه بيقول لي، تالت حاجه بيقول لي لي فراس سويفونت اي كومبرون، هنقرا الجمل الاتيه ونفهم. بيقول لي او مارشي اون مي لي زاشا دون لو شاريو، في السوق بنحط الحاجات اللي اشتريناها دون لو شاريو فين؟ في العربيه. او مارشي اون مي لي زاشا دون لو شاريو. دو مون بير اشيت دو لا فيوند دو بوشي، بابا اشترى لحمه من الجزار. مون بير اشيت دو لا فيوند دو بوشي. ما مير اشيت لي فولاي دو فولايي، ماما اشترت طيور، حيوانات داجنه يعني، اللي هي طيور زي فراخ او بط، من بائع الطيور او بائع الحيوانات الداجنه. اقولها تاني معلش. بيقول لي ما مير اشيت لي فولاي دو فولايي. 4 on achète les œufs du laitier et les fromages du fromager. بنشتري البيض من بتاع البيض والحاجات اللي زي دي والزبده، وبنشتري الفرomage دي فروماجي، وبنشتري الجبنه من بتاع الجبنه. هم عندهم متخصصين شويه في بيع الحاجات يعني. بعد كده 5 le laitier met les œufs dans le sachet، اللي هو الراجل اللي بيبيع البيض والزبده والحاجات اللي زي دي، الحاجات الالبان دي، اللي هو بتاع الالبان، حط البيض فين؟ في الساشي اللي هو الكيس اللي احنا لسه شايفينه من شويه. يبقى هنقولها تاني بالفرنسي le laitier met les œufs dans le sachet. بعد كده 6 le client paye 30 livres à la caisse،
الزبون دفع 30 جنيه فين؟ في الخزينة. Le client paye 30 livres à la caisse. Le client paye 30 livres à la caisse. اوكي. طيب عندي فيرب aller في افعال المجموعة الثالثة بيتحفظ زي ما هو ملوش قاعدة، معناه يذهب. هدي مثال مثلا اقول جوفي، اقول جوفي ايه؟ جوفي او مارشي، يعني انا رايح السوق. طيب tu vas au marché، انت رايح السوق. il va au marché، هو رايح السوق. elle va au marché، هي رايحة السوق. nous allons au marché، احنا رايحين السوق. vous allez au marché، يعني انتم تذهبون الى السوق. بعد كده ils vont au marché، هم يذهبون الى السوق. elles vont au marché، هن يذهبن الى السوق. يبقى je vais، tu vas، il va، elle va، je vais، tu vas، il va، elle va، nous allons، vous allez، ils vont، elles vont. يعني اتمنى ان انتوا تحفظوا الفيرب بالامثله، يبقى احسن علشان يثبت في دماغكم اكتر. بعد كده exercice complète avec le verbe aller، هنكمل باستخدام الفيرب aller التصريف بتاعه يعني. هنا اقول جو ايه؟ جو vais chez le boucher pour acheter de la viande. je vais chez le boucher pour acheter de la viande. يبقى في هنكتبها ازاي؟ موجوده عندنا في الليفر وموجوده عندنا هنا في الاكزرسيس. طيب tu vas au marché avec ton père. tu vas au marché avec ton père. 3. ma mère va chez le poissonnier pour acheter des poissons. ma mère va chez le poissonnier. ماما راحت عند بتاع السمك عشان تشتري سمك. ma mère va chez le poissonnier pour acheter des poissons. 4. nous allons chez le volailler et nous achetons des lapins. رحنا عند بتاع الحيوانات الداجنة واشترينا ايه؟ أرانب. 4. vous allez chez le boulanger pour acheter du pain. boulanger اللي هو الخباز. يبقى vous allez، انتم رحتم chez le boulanger عند الخباز pour acheter du pain عشان تشتروا عيش. papa et maman vont au marché pour acheter des fruits et des légumes. بابا وماما راحوا السوق عشان يشتروا خضروات وفاكهة. papa et maman vont au marché pour acheter des fruits et des légumes. يعني بابا وماما راحوا السوق عشان يشتروا خضروات وفاكهة. هنا كلمة مارشي بيبقى عليها اكسون، وهنا برضه كلمة مارشي بيبقى عليها اكسون، بس هو تقريبا الكمبيوتر رجعها تاني افتكرها انجليزي. طيب هنوصل للحتة الأخيرة بتاعتنا بتاعت الفونيتيك الصوتيات. حرف الاكس يا ترى بيتنطق ازاي؟ بص كده، حرف الاكس بيتنطق زي جي وجنبها اس. يعني ازاي يعني؟ اكزرسيس هقول مثلا، حتى كلمة اكزرسيس دي تنفع. هقول مثلا اكزامبل، اكزامبل مش بقول اكسامبل، بقول اكزامبل. كأن الاكس دي اتحولت لحرف الجي والاس. اكزامبل، اكزامبل، اكزامبل. بعد كده اكزرسيس اللي انا لسه قايل عليها، اكزرسيس اللي هو التمرين. بعد كده اكزامان. طيب حرف الاكس ممكن يتنطق كأنه كا وجنبها اس، زي ايه؟ اكزامبل تاكسي. بص بقول تاكسي، هنا بقول بوكس. اكسبيريونس، هنا بقول اكزامان وهنا بقول اكسبيريونس. بص الفرق. يبقى لازم نفرق. حرف الاكس ممكن يتنطق كانه جي وجنبها اس، او كانه يتنطق كا وجنبها اس، وخدنا الاكزامبل عليهم هما الاثنين. اقولهم تاني بسرعه. اكزام، اكزرسيس، اكزامان. هنا تاكسي، بوكس، اكسبيريونس. مثلا كلمه سيلوفون. اوكي.